الى يونس محمود، من تحكي على السعودية قوم اوقف على رجلك. انت ما حد يعرفك لو ما لعبت في الدوري السعودي. نسينا يونس محمود ذل السعودية ب 2007. الظاهر. راح سوى بياسر القحطاني. راح ادز. اولا يا علي البليهي، انا اقول لك من تذكر اسم يونس محمود خذ له تحيه، okay؟ خذ له تحية يا حبيبي. ارجع للتاريخ، انا ما اعرف انت وين كنت في 2007، سادس ابتدائي، خامس ابتدائي، اول متوسط، ما اعرف. من انت كنت بال 2007 يونس من رفع الكاس كنت تلبس بامبرز اعتقد، يعني بعدك حتى ما تعرف ابجديات كره القدم، بعدك كنت على حفاضات البامبرز. ثاني مرة دير بالك انت تحديدا تتوضا قبل لا تذكر اسم العراق، فهمت؟ هاي الاهانة اللي هسه هنتك اياها هاي تسوى تاريخك وتسوى عمرك اذا كان عندك تاريخ.